السلام عليكم، معكم محمد الغباشي تاجر أساس على قناة تاجر، أول قناة تجارية في الوطن العربي. النهارده هنتكلم عن اتفاقية الكوميسا. يعني ايه اتفاقية؟ اتفاقية يعني اتفاق بين دولتين او اكثر من دولة. في البداية لازم نعرف ان الكلام ده مش موجه لحد معين، الكلام ده موجه لكل اللي شغال في التجارة والصناعة والزراعة. قبل ما نتكلم عن اتفاقية الكوميسا لازم نعرف انها انشأت نتيجة لاتفاقية قبلها اسمها الBTA، يعني منظمة التجارة التفضيلية لدول شرق وجنوب افريقيا. تم انشائها في لوساكا سنة 1978 وتم التوقيع عليها في 31 ديسمبر 1981، ودي كانت الخطوة الأولى للسوق المشتركة لشرق وجنوب أفريقيا. والاتفاقية دي كانت عبارة عن 14 بروتوكول غطت كافة جوانب التعاون بين الدول المشاركة وبين اللجنة الأوروبية والبنك الدولي للإنشاء والتعمير وصندوق النقد الدولي وبنك التنمية الإفريقي. ونرجع بقى لموضوعنا، اتفاقية الكوميسا. في 5 نوفمبر 1993 شهدت العاصمة الأوغندية كامبالا انعقاد القمة ال11 للدول الإفريقية. تم التوقيع على اتفاقية تشكيل السوق الإفريقية المشتركة كوميسا من قبل 24 دولة، وبكده حولوا بقرارهم منظمة التجارة التفضيلية الBTA إلى السوق المشتركة لدول شرق وجنوب أفريقيا الكوميسا. في 8 ديسمبر 1994 في لينغاوي عاصمة ملاوي قامت 16 دولة بالتصديق على الاتفاقية، وبكده دخلت حيز التطبيق. في 29 يونيو 1998 انضمت مصر للاتفاقية وبدأت في تطبيق الإعفاءات الجمركية على الواردات من باقي الدول الأعضاء اعتبارا من 17 فبراير 1999 على أساس مبدأ المعاملة بالمثل، وشرط أن تكون المنتجات مصحوبة بشهادة منشأ كوميسا معتمدة من الجهات المعنية لكل دولة. في سبتمبر سنة 2000 انسحبت تنزانيا من الاتفاقية. سنة 2004 انضمت بوروندي. سنة 2006 انضمت ليبيا وجزر القمر. في الوقت الحالي الدول الأعضاء 19 دولة بما فيهم مصر، ودول اللي مصر تقدر تستفيد بالإعفاءات الجمركية معاهم بنسب متفاوتة. وهنذكر الدول ديت وعدد سكانها على الشاشة عشان نقدر نعرف حجم السوق المستهدف لكل دولة. بإجمالي عدد سكان 495 مليون. مصر، كينيا، السودان، ليبيا، زامبيا، ملاوي، زيمبابوي، اثيوبيا، جيبوتي، مدغشقر، اوغندا، اريتريا، الكونغو الديمقراطية، بوروندي، رواندا، سيشل، جزر القمر، سوازيلاند، مورشيوس. في 31 أكتوبر سنة 2000 قامت مصر بالتوقيع على اتفاقية إنشاء منطقة التجارة الحرة التابعة للكوميسا، ليصبح عدد الدول التي تقدم إعفاء جمركيا كاملا 14 دولة، يعني بنسبة 100%، وهم مصر، كينيا، السودان، مورشيوس، مدغشقر، زيمبابوي، ملاوي، جيبوتي، زامبيا، رواندا، بوروندي، جزر القمر، ليبيا، سيشل. دولتين يقدموا إعفاء جمركي بنسبة 80% هم أوغندا وإريتريا، ودولة واحدة بتقدم إعفاء جمركي بنسبة 10% هي أثيوبيا. آخر دولتين معانا لا يقدموا أي إعفاءات جمركية وهما الكونغو الديمقراطية وسوازيلاند. لازم نعرف إن الدول بتتقدم بالشفافية وتوفر المعلومات اللي بيمكنوا الدول اللي هي تتخذ قرارات صحيحة. افريقيا مش زي الاتحاد الاوروبي، فيها دول كتير فقيره وناميه وانهكتها الحروب، ولا يوجد تبادل المعلومات بينها، وقله وجود بنوك تمول الاستثمارات، وكمان عدم وجود شبكه طرق قويه تربط بين الدول الافريقيه. كل دي اسباب اعاقه لازدهار الكوميسا. الحقيقه ان كل الدول الاعضاء بتحاول تنهض بالكوميسا، ومصر من الدول الرائده اللي بتساعد اعضاء المنظمه وبتحاول تذلل العقبات عشان تنهض بالكوميسا. عشان كده مصر أنشأت 5500 كيلو متر من الطرق عشان تربط الموانئ البحرية المصرية ببعضها، سواء ميناء اسكندرية أو مطروح أو دمياط، لتسهيل الوصول لجميع المنافذ الحدودية لمصر ومنها للدول الأعضاء. طبعا الاتفاقية ملهاش مدة محددة للإلغاء، تنتهي لو قررت الدول الأعضاء إلغائها. طب نتكلم عن المهم، إزاي مصر تقدر تستفيد من اتفاقية الكوميسا؟ عدد سكان الدول الأعضاء في الكوميسا بيزيد عن 495 مليون، يعني نقدر نقول إنها سوق عملاقة للمنتجات المصرية. قلنا قبل كده اللي فيه 14 دولة بتقدم الإعفاءات الجمركية التامة بنسبة 100%،
وده سبب كافي لزيادة الصادرات المصرية للدول دي. معظم الدول في المنظمة محتاجة تستورد من مصر حاجات مصنفة إلى مواد بناء ومنتجات معدنية، الإسمنت، السيراميك، الحديد والصلب، الأدوات الصحية، منتجات الألمنيوم، منتجات كيماوية ودوائية، الراتنجات اللي هي المواد الكربوهيدراتية من النباتات اللي بيتم معالجتها وبتستخدم في الورنيش والصمغ والبخور والعطور، ومعانا كمان اللدائن اللي هي مواد البلاستيك، ومعانا الأدوية، ومعانا الصناعات الغذائية والسكر والعصاير، ومعانا الصناعات الهندسية وأجهزة التبريد والتكييف، ومعانا منتجات كتير كمان مصر متميزة بها زي البترول والسجاد والموكيت والأساس المصري والأسمدة والمبيدات الحشرية والرز والمنسوجات. ومصر تقدر تستفيد كمان بالمساعدات المالية المقدمة من بنك التنمية الإفريقي ومؤسسات مالية أخرى لتنمية الصادرات للدول الإفريقية. وزي ما هو معروف مصر دولة كبيرة ولها وضعها السياسي في المنطقة. الكوميسا تتيح لمصر الإلمام بشؤون أفريقيا، تسوية النزاعات، إدارة الحوار مع الدول. ومصر كمان بتساهم لإنشاء نظام قوي لتبادل المعلومات. وتقدر تستفيد كمان من الاتفاقية إنها تصدر قوة عاملة وكفاءات لجميع الدول الإفريقية لنقل خبراتها في كافة مجالات التجارة. وبالفعل مصر أنشأت مصانع ومزارع نموذجية وصلت مساحتها ل20,000 فدان. وأصبح حق إنشاء الشركات بين الدول الأعضاء حق مكفول لأي مستثمر سواء باسمه أو مع مستثمرين آخرين. وبالفعل شركات المقاولات المصرية لها باع كبير في مجال التجارة والخدمات في الأسواق الإفريقية، ومصر ساهمت في تطوير البنية التحتية لمعظم الدول الإفريقية، وعملت مشروعات للربط الكهربائي بين الدول وبعضها. ومصر من الدول الرائدة في قطاع تدريب الكوادر الإفريقية. ومصر بتستفيد من الاتفاقية والإعفاءات الجمركية إنها تستورد منتجات بتكلفة أقل لو استوردتها من آسيا وأمريكا الجنوبية، مثل الشاي والبن والكاكاو والسمسم والبقوليات والجلود الخام ومواد الدباغة واللحوم بأنواعها والنحاس والخلاصات النباتية والعطرية. في يونيو 2009 انشأ الاتحاد الجمركي للكوميسا، والملف بتاعه بيتكون من 3 محاور: قانون الجمارك الموحد CMR، التصنيف الموحد للسلع CTN، التعريفة الجمركية الموحدة CET. قلنا قبل كده ان الانعفاءات الجمركية التامة بنسبة 100% بين ال 14 دولة تحتاج شهادة منشأ الكوميسا اللي تم اعتمادها عن طريق المجلس الوزاري 30 لسنة 2007 و2011. شهادة منشأ الكوميسا شهادة بتنظم تبادل السلع، وإن السلع تكون مستوفاة للشروط المنصوص عليها، زي إن المنتجات يكون متحصل عليها بالكامل من الدولة العضوة في الاتفاقية، زي المنتجات الزراعية والحيوانات والأسماك والوقود. الشرط الثاني إن السلع تكون تم إجراء تحويل عليها بتصنيعها أو إنتاجها. نسبة المواد المستوردة من خارج الدول الأعضاء اللي بيرمز إليها بالرمز CIF لا تتجاوز 60%. ثالث شرط إن القيمة المضافة تكون 35% على الأقل من تكلفة السلعة عند باب المصنع. نتكلم عن آخر جزئية في موضوعنا، مؤسسات الكوميسا، ودول بيتكونوا من 4 مؤسسات. أولهم وكالة الاستثمار الإقليمية للكوميسا، واللي بيرمز إليها بالرمز RIA، وانشئت في يونيو 2006 ومقرها مصر تحت مظلة الهيئة العامة للاستثمار والمناطق الحرة. ودي بتصدر تقارير عن كافة الفرص الاستثمارية المتاحة في كل القطاعات. تاني مؤسسة معانا هو النظام الإقليمي للمدفوعات والتسوية اللي بيرمز إليه بالرمز REBSS، وهنا البنك بيسوي المدفوعات بين الدول الأعضاء على أساس يومي. الصندوق يدير غرف المقصة التابعة للكوميسا وبنك موريشيوس. مصر أطلقت هذا النظام في 30 مارس سنة 2017 أثناء الاجتماع ال 22 لوزراء المالية ومحافظ البنك المركزي لدول الاتفاقية. ثالث مؤسسة معانا مجلس أعمال الكوميسا، أنشئ في 2005. وظيفته دعم القطاع الخاص في الدول الأعضاء للكوميسا ومساعدته على المنافسة دوليا. حاليا رئيس مجلس أعمال الكوميسا دكتور أماني عصفور. مصر عضوة في مجلس أعمال الكوميسا من خلال جمعية سيدات الأعمال المصريين اللي بيرمز إليها بالرمز ABWA. المؤسسة الرابعة والأخيرة معانا هي مفوضية المنافسة للكوميسا، أنشئت في ديسمبر سنة 2008 في ملاوي. أصدرت لائحة الكوميسا للمنافسة لحماية ودعم التنافسية لدول الكوميسا. اللائحة تعدلت في مارس سنة 2015 في اثيوبيا، واستقروا على البنود دي: 1. التحقيق في الممارسات التي تضر المنافسة داخل الدول الأعضاء في الكوميسا،
والتوسط في المنازعات بين الدول الأعضاء. 2. المراجعة الدورية لبنود اللائحة وتعديلها إذا لزم الأمر. 3. توحيد إجراءات تطبيق القوانين بين الدول الأعضاء. 4. التعاون مع حكومات الدول الأعضاء. 5. مساعدة الدول الأعضاء في تنفيذ القرارات. 6. حماية رفاهية المستهلك في الدول الأعضاء. 7. التأكد من تيسير تبادل المعلومات والخبرات بين الدول الأعضاء. 8. نشر المعلومات حول سياسة المنافسة وسياسة حماية المستهلك. بنأكد أن مصر عضو مهم وفعال في مجلس إدارة مفوضية المنافسة بتجمع كوميسا. مصر في أغسطس سنة 2016 وقعت على مذكرة تفاهم بين جهاز حماية المنافسة المصري ومفوضية المنافسة بالكوميسا لتطبيق وتنفيذ لائحة الكوميسا. في النهاية أنصح كل تاجر على أرض مصر إن يفهم الاتفاقية دي كويس ويحاول يفتح منافذ جديدة في دول إفريقيا ويستفيد من الإعفاءات الجمركية. وأخيرا وصلنا لفقرة الاقتباس، والاقتباس بتاع الحلقة دي هيكون لوزير بريطاني اسمه أنوريم بيفان، بيقول: نعرف ما يحدث لمن يظل في منتصف الطريق يتخطاه الآخرون. معنى الكلام إن لو متحركتش وأخدت خطوة في ناس كتير هتسبقك. وفي نهاية كل حلقة هيكون في سؤال، وسؤال النهاردة هيكون: لو هنصدر منتج محلي لدولة من دول الأعضاء في الكوميسا، نسبة المواد المحلية فيه 45% ونسبة المواد المستوردة فيه 55%، هيتم إعفائه جمركيا ولا لأ؟ هنستنى إجاباتكم في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب.